السلام عليكم. ان شاء الله نديرو درس جديد، نديرو السيج كونطابيليتي. اللي يخليك هاد الفيديو راه عاودتو بزاف المرات. سمحوا لي اللي تعطلت عليا، سمح لي بزاف، راه ميمكنش تصوروا شحال عاودتو، ما بغاش يدوز ليا، راه خلي على الله صافي. وتنسجلوا بعد المرة تيمشي بالصوت، راه لا اله الا الله. دابا غادي نهضروا على ليطا دو رابروشمون. كيفاش ليطا دو رابروشمون، العلاقه ديالها مع الكونطابيليتي، العلاقه ديالها مع لونفيرونمون ديال لونتربريز. ليطا دو رابروشمون هي واحد ليطا تنصايبوها شاك موا ولا شاك جور، حسب واش السوسيتي كبيره سوسيتي صغيره، واش عندها بزاف لي زيكريتور، عندها قليل لي زيكريتور، حسب الاستراتيجي دو لونتربريز تنصايبوها. ولكن الاغلبيه نورمالمون في لي بتيت اونتربريز تنصايبوهم من شهر لشهر. علاش؟ حيت الغولفي بانكير تيكونوا فيه 3 ورقات 2 ورقات حسب. اما اللي عندو بزاف لي الغولفي وداك الشيء يحاول يصايبها بزاف، يصايبها دغيا باش ما يبقاش يتعطل شاك جور، باش تنقص عليه الخدمه ويكون اجور في التريدر ديالو. علاش نديرو ليطا دو رابروشمون؟ بزاف الحالات نديروها من بيناتهم. مثلا باش نديرو ليطا دو رابروشمون تولي عندنا تنشوفوا السولد عندنا في الكونطابيليتي مع السولد اللي يكون في الغولفي بانكير. خاص نورمالمون يكونوا بحال في الواقع ما عمرهم تيكونوا بحال. علاش؟ حيت بعض المرات الشركات تقدر تعطيهم لواحد لو كليون ما مشاتش فعلا، الفورنيسور ما دفعش الشيك ديالو. اذا انت بين عندك في البنك ديالك كاين فلوس، ولكن راه باقا ما فلوس، خصك تنقص من هذيك الشيكات اللي دفعتي للفورنيسور ديالك. واما دي غوميز ديال الشيك دخلوا عندك، ولكن الكونطرا باقا لا بنك باقا ما دوزاتهمش. هادشي عنده علاقه مع لي دات فالور، لي دات اوبيراسيون، لي بنك تيلعبوا على هادشي باش شويه يربحوا حتى هما. حنا باش ما نكونوش عندنا بروبليم مع لي تيار كما كانوا، تنحاول نديرو ليطا دو رابروشمون باش الا كان عندنا في الاخر ديال السيتياسيون ديالنا اللي درنا اكسيدون في تريزوري، تنمشيو ندفعوا الفلوس ديالنا اللي عندنا، نقدروا ندفعوا لا بنك اخرى ديال اللي حاطين حنا عندنا الفلوس ديالها، باش ما يكونش تمينيميزاو ليكو، ما يكونش عندنا بزاف ليكو بونكير، لي فري بونكير ما يكونوش عندنا بزاف. ولا كان عندنا اكسيدون في كلهم تنمشيو نلعبوا بهم في لابورس ولا شي حاجه، باش ما نخسروش في الاخر ديال الاوبيراسيون، خصنا نربحو. هذه هي ليطا دو رابروشمون، هذا هو الدور ديالها. امتى تنديرو ليطا دو رابروشمون؟ تنديروها حتى تنساليو لي زيكريتور كونطابل ديال لا بنك ديالنا، يعني لي روميز دو شيك، لي شيك، لي زيفي، لي كوسيون، كل شيء خصو يتكونطابيليزا. باش يتكونطابيليزا عاد تمشيو نديرو رابروشمون بانكير ديالنا. كيفاش تكون ليطا دو رابروشمون؟ تمشيو نشوفوا واحد الغولفين، واحد لوكا ديال واحد الغولفي، هو هذا تيكون واحد الغولفي بانكير، يكون غولفي بانكير هو هذا، تيكون فيه لا بنك. وهنايا الفلوس اللي دخلات عندنا اما بار دي زيفي، بار دي شيك، دي غوميز دو شيك، حسب. هادو هما الفلوس اللي دخلوا عندنا، ديما تيكونوا في الفلوس، هما تيكونوا اللي تيدخلوا عندنا، هما تيكونوا في الكريدي. هما واحد عندنا 20000 درهم و 10000 درهم دخلناها الكونطابيليتي ديالنا، دخلنا لا بنك ديالنا، و ميم طون البنكه خدت لينا 600 درهم و 220 درهم. هذه فيها لي فري بونكير مثلا، وهذه فيها التليفون مثلا. في التليفون خلصنا 600 درهم في بريليفمون اوتوماتيك ديال التليفون. تنشدو اللي عندنا الفلوس اللي عندنا ناقص الفلوس اللي خرجوا، تكون هذا ناقص هذا لو سولد هذا، وتنحطو في ليطا دو رابروشمون. كيفاش ليطا دو رابروشمون؟ تندير واحد طابلو سي اكسل بحال هكذا، تيكون فيه لا بنك ديالنا هي هذه بي ام سي او، وهنا الكونطابيليتي ديالنا، وتنديرو هنا دي بي كريدي بهذه الطريقه هذه. وهنا تنديرو السولد افون، ولكن السولد افون دابا نوريكم كيفاش. هذا هو اللي تكون عندنا اما في الغولفي بانكير اما في الكونطابيليتي ديالنا. وكيفاش هاد الطابلو هذا هاد البلاصه هنايا تجمع فيها الطوطال ديال هادو المونطونات كما كانوا. تحط غير 500 هنا، تحط هنا 500 مثلا، 400 مثلا، تتبدل المونطون، خصو يتبدل، هو تبدل ولات 20800 صافي. هنايا الطوطال ديال هذا خصو يكون هنايا، الطوطال اللي تحط هنا هو يكون الفوق كله، الطوطال ديال هادشي، الطوطال هو يكون هذا كله. اذا تكون بحال اوتوماتيك، غير تنحطوا اي مونطون بوحدو تيتحسب بوحدو، وتنشدو هذا ناقص هذا تعطينا هذا ناقص هذا خص يعطينا هذا، واحد فيهم بعدا كاينه. هنا عندنا 19580، هنا 19580، هنا 20400، هنا 29180. كيفاش حطينا 29180؟ ساهله،
اخر مونطون اللي تيكون في الغولفي بونكير الاخراني، المونطون الاخراني السولد عندك. كان عندك سولد كريديتور تحطوه هنا في كريدي 29800، كان عندك سولد ديبيتور تحطوه ليه هنايا. اخر مونطون اللي في البنك في الغولفي بونكير عندكم تغلطوا، عندكم خصكم تشوفوا لي روبور تشوفوا هذا الشيء اخر مونطون. وهنا في الكونطابيليتي هذا هو اللي عندنا في الغولفي بونكير. في لي دات رابورشمون كيفاش نديرو التريتمون، تنديرو رابورشمون بونكير، تنديرو هنايا تنحيدو هذا مثلا نوريكم، تدير اف 4 وتاخذ البنكه وتدير اونطري. هنا هذا هو السولد اللي عندنا 19580. حنا كيف قلتي واحد دي زكريتو دوزتهم، لازم نحيدهم باش تفهموا. نورمالمون خاصها تخرج لي 24500 عدد 24400. هنا تخرج 20400. كيف درت ليها؟ اول حاجه نوريكم كيفاش الرابروشمون بونكير تنقصوها، تحيدوا ديليتريو هادو. كيف دير ا وتدير اونطري، تكتب ا ودير اونطري عندكم بالكلافي، ودير عاد هادو تسيليكسيوني هادشي كلشي، ماشي سيليكسيوني هذا سيليكسيوني، وعاد تقول ليه سيبريمي، غادي يحيدهم لك كلهم. علاش نحيدهم؟ باش نوريكم كيفاش دير لا رابروشمون بونكير. ثاني حاجه انا ما درتش ليها سيبريمي، راه لي مونطون هاد الجوج هادو بغيت نحيدهم ونوريكم كيفاش نحيدهم غير باش تفهموا. اول ما حيدتش هذيك لي رابروشمون بونكير ما يتحيدوش، بلا ما نوريها لكم باش مابقاش نضيع الوقت. راه ما يتحيدوش من لي زيكريتو كونطابل. تمشيو لاسيزي، تمشيو للبنكه ديالنا، البنكه اللي دوزت في هذاك لي مونطون ها هي بي ام سي يو شهر 3، بي ام سي يو جورنال بي ام سي يو شهر 3، باش نقلب عليه بي ام سي يو شهر 3. هنا ماشي غادي نحيدهم سيبريم، غير نبدل الكونط. هنا نبدل الكونط، ندير شي كونط اخر، اونطري، ندير 20 هذا غير باش تحيدوا من الرابروشمون بونكير، باش تشوفوا كيفاش الصالد غادي تبدل في البنكه. انا نورمالمون ندير هادشي غير مثال. دابا نمشي للرابروشمون بونكير ديالي، هذا الرابروشمون تندير لي اف 4، تناخذ بي ام سي يو. اذا الصولد عندي في الواقع قبل ما ندير ليكريتور هذيك الاخرى، تمشي هنا، هذا هو اللي خاصني نكتبو هذا المونطون هذا صولد ديبيتور، وهذا هو اللي خاصني نكتبو هنا. عقلوا البنت اللي سولاتني عليه، راه حددت لها الفيديو على قبلها، واحد الصديق تا هو تدي تكتبو هنا في الديبي. عقلوا الديبي، صاحبي راه عارف، البنت اللي ما عارفاش كتبي ليا في الديبي هنايا السولد كريديتور ديال البنكه، تكتبي هنا كان الديبيتور ديالي هنا. ما نبقاش نعاود هذا الشيء، الله يخليكم. بنت اسمحي لي، راه مني ربحت عاودت الفيديو 4 المرات ولا 5 المرات، اسمحي لي بزاف. انا بغيت نعاونك، راك من الصباح وانا مدار معاك باش تديروا هنايا 20400. ولكن نديروا الملاحظات ديالنا. هذا هو الصولد اللي كان عندنا في البنكير. اش نلاحظوا؟ تكتب هذا المونطون، اش نلاحظوا؟ تنلاحظوا بعد 20100 20000 هنايا و10000 هنا في الغولفي بونكير. تمشيو للكونطابيليتي ديالنا، ها هي عندنا 20000 و10000. راه ماشي اللي بانت لكم 20000 مشيت تاخذيها، لا بانت لكم البنت الغولفي بونكير 20000 مشيت تاخذيها، لا. تاكدي بان هاد لوبيراسيون هادي اللي في الغولفي بونكير هي ديالنا اللي دوزناها في كونطابيليتي. الا ما كانتش هي ما تبوانتيهاش وقول لي ما قلتهاش ليك. هنا ثاني 10000 درهم هنايا في الغولفي بونكير. هاد لا فيرمون كليون هذا سي سي 001 هو اللي خاصها تكون ديال الكونطابيليتي. غتقدر يكون شي كليان اخر عطانا 10000 درهم. اذا ماشي نمشيو نبوانتيو هذاك ولا اخر هو اللي خلصك ولا اخر ما خلصكش وتغلط. لا، عندكم بشويه، ماشي تبان لك المونطون مشيت حتى تاخذيه بشويه. هذا الرابورشمون راه ما سهلاش وما صعيباش، غير هي خاصك كونسونطراسيون طوطال. ما تهضري مع حتى واحد، راه غلطه صغيره تعاودي الرابورشمون كلها، وخاصه كان فيها 5 صفحات 6 صفحات بركتي تماك، وخاصه لك كنتو زربانين بها. تديري هنا ا وديري اونطري وتمشي هنا تسيليكسيوني هاد الجوج هادو، عاد تديري بوطون دروات وديري بوينتي. البنت الصديقه ديالنا راه عندها اكسترا ما عمري ما خدمت به، ولكن راه البرينسيپ راه بلي هو. اذا هنايا هما تخبخوشاو هاد الجوج. تمشيو للبنكه ديالنا الغولفي بونكير. نسيت هنا تتبوانتي، ديما تبوانتي. الا كانت 20000 تديري بقلم تحطي النقطه هنا 20000 باش تبان ليك، يعني بوانتيتيها. وعاد تمشي تبوانتي ديال 10000 ديال 20000 اللي عندك في الكونطابيليتي هذه.
وعاد عاوتاني دير 10000 تيبوانتيها بقلم بشويه عليك، تقلب تكتبي هنا نقطه بقلم نقطه، وتمشي ل 20000 وتبوانتي التليتر هادي بشويه بالوحده ماشي تجمع كلشي، بالوحده بشويه. اذا لي تريطرات اللي هنا هما الجوج هادو، هادي باقا نو ليتري. باش نبغي نقول لورديناتور عطيني لو ليتري خاص نو غابروشي، تدير نو غابروشي، تمشي تخرج وترجع رابروشمون بونكير عاوتاني، وتمشي للبي ام سي او اونطري. اذا بقات لينا اكريتور وحده هي هاد لو شيك هذا. لو شيك فيه 9600. نشوف واش غولفي بونكير كاين ولا ما كاينش غولفي بونكير. اذا تمشيو نكتبوا هاد الشيك هذا النمرو ديالو ونكتبوه هنا في الديبي ديال البنكه بي ام سي او، ماشي الديبي ديالك تي هنايا، لا تكتبي هنا حيت هو كانوا عندك في الكونطابيلتي ديالك صافي. وهنا عندك 600 و220. 600 و220 كاينين في الغولفي بونكير في الديبي، ولكن ما عندكش في الكونطابيلتي. تمشي تكتبيهم في ليطا دو رابورشمون ديالك بحال كدا. هنا عندك في الديبي غتمشي ليطا دو رابورشمون ديالك في الكونطابيلتي وديري بلاصه الكريدي هنا 600 و220، ولكن ما ديري والو. تمشي تصلي بلي سيرفيس كونسيرني، واش بصح بريليفمون بونكير ما غلطانش فيه البنكه، واش هاد في كونط 220 درهم، واش في الكونطرا هذا اللي دايرين مع البنكه واش هي بصح هذاك الشيء لي زيكريتور المونطو هو هذاك. لا كان اكزاكت صافي تكملي الرابورشمون ديالك ودوز ليكريتور في الكونطابيلتي. ما كانش تمشي تكتب لهم انيكري تقول لهم كوا راه غلطتو، حيدوا لينا هذه هي الخدمه ديالكم. الله يخليكم البنت عاقلي على هادشي. هنايا بما ان البنكه ديالنا لقينا بنا ما غلطاش وحنا عندنا قابلين هادشي هاد لي زيكريتور، اذا تمشيو ندوزوهم في جورنال اين جورنال دوزوهم هادوك خليهم. تمشي لجورنال بنك جورنال تريزوري، تمشي لجورنال بنك اللي عندنا هي تريزوري، تمشي هنا جورنال تريتمون، تمشي هنا جورنال دو سيزي، تمشي موطروا مثلا بي ام سي الموطروا تدير هنا اوفر مثلا ولا اوفر حتى هي راه دوز فيها الكريتور اوفر. تمشي للبي ام سي هنايا كتب ندوز هاد الكونط هذا، لا نمشي نبدلو دابا نعطي البي ام سي الحقيقيه. شوف كاين شي ندير لها ندير طابيلاسيون، حيت بما عندي غير بنكه وحده راه دوز. تندير طابيلاسيون تدوز بحال هكا تندير اونطري، تمشي للبنك الكونط ديالي الثاني هذا، تمشي نمسحو وندير 51 41 ندير طابيلاسيون ندير اونطري صافي. هذا هو لي سيكوريتي. دابا نمشي للغابروشمون بونكا ديالي نشوفها كيف بدات عطاتني نورمالمون الصاد يتبدل. علاش؟ حيت موفمونطيت واحد دو كونط بدلتهم. غابروشمون بونكير تمشي لبي ام سي تدير اونطري هما لي ديزيكريتور هما هادو. تمشي انايا هادو دوزتهم، تمشي غابروشيهم، تمشي ندير ا وندير اونطري ونمشي لهادي نسيليكسيوني الاولانيه ونمشي نبوانتيها مع 600 اللي كاين هنا بقلم هنا 600 ونليطريها ونغابروشيها، وعاوتاني نمشي ل 220 نديرها بقلم بوانتي هنا بقلم ونمشي للبنك الكونطابيلتي ديالي ونغابروشيها. ندير جوج بحال هكذا، ندير بوطون دروات وندير ليها بوانتي صافي. اذا باش نخرجوا من الكونطابيلتي ديالي الغابروشمون بونكير ديالي ونرجع ليها تولي عندي هاد ليطا هادي تولي عندي بحال دواء الصعدة. اذا غابروشمون بونكير بما انني هاد دوزتهم في ليزيكوتور كونطابل، اذا خصني تحيدوا ليا من الغابروشمون بونكير تنحيدهم حيت صافي دوزتهم بوانتيتهم غابروشيتهم صافي تنحيدهم. تولي عندي هاد ليطا هادي هما كانوا في الاول بحال هكذا غابروشيت هادو، تولي الصولد هو هذا تيتبدل الصولد. هاد الصولد اللي تبدل ليا تنحطو هنا، الصولد اللي تحط ليا هو هذا تحطو هنايا، ديال غولفي بونكير ما تبدلوش تخليه هو اوتوماتيكمون. الاورديناتور تيكتب لك هاد المونطون هنايا وتيحط لك المونطون الثاني حطك زيرو هنا، تيجمع الطوطال ديال هذا تحطو هنا تيحسبوا راسو هذا تيحطو بوحدو تيكالكوليه هنا زيرو على الزيرو. هذه ديما تنديرها حتى درت هنا 500 مثلا ولا 600 ولا دير اي حاجه 600 تيدير اونطري تتبدل. هنا كاينه 500 تيقول لك راه كاينه ايرور ديفيرونس في ليطا دو رابروشمون فيها 500، هذه اللي خصك تحضرها البنت. الا كان عندك زيرو هنايا مزيان، ما كانش عندك زيرو راه كاين شي ايرور خاصك تحي زيرو. قد هذا خاص يكون قد هذا
هذاك خصو يكون قد لا ديفيرونس بيناتهم هي زيرو. الا كان بدلا راه عندك ايطا دو رابروشمون فيها شي ايرور. نتمنى الله يكون استفدتي، نتمنى على الله يكون الميساج وصل. سمحوا لي حتى تنيرفيت على هاد سميتو. في الغولفي لي تاع رابورشمون دائما تنحاول نخلي تنصايب لي تاع رابورشمون ديال بليكسيل وتنحاول نلصق معاها اخر جورنال ولا ايطا دو رابورشمون بونكير. هادي كيفاش ندير ليها باش نخرجها؟ تنمشي ندير اما الا كان عندك اورديناتور بورطابل تدير اف ان ودير انسير لتحت الفوق انسير و اف ان لتحت تبوانتي عليهم بجوج في الكلافيي وتمشي للاكسل ودير كولي كونترول في ماشي كونترول سي كونترول في تدير هنا اف ان مع انسير بجوج متكوليكي عليهم ومن مورا تمشي دير كونترول في. واما الا كان عندك اورديناتور عادي بورطابل اورديناتور العادي تمشي للامبرينت راه كاينه فوق تبوانتيها وتمشي للاكسل ديالك ودير كونترول في صافي ديرها تكون هنا مرتاح مع الشاف ديالك ولا مع لي زيكسبير ولا كلشي تكون مرتاح. لي رابورشمون تيطلبهم لي زيكسبير تيطلبهم قلت حسب اللي قلت لكم تيطلبهم لي زيكسبير تشاف كونطابل وهذا راه مهمين. راه ميمكنش الكلوتور ديال الكونطابيليتي ولا البيلون يتصيب ولا ما كانش لي رابورشمون مقادين مصيبين. البنت تحضير مع راسك مع هادشي ما ساهلش وما صعيبش. الا كنتي مصايب هادشي تكوني مرتاحه في الخدمه ديالك وتديري لي طراج ديالك والكونطابيليتي ديالك تكون شويه مرتاحه مزيان. الا كنتي مع في لي طراج ديالك شتي مع السياسه مع لي كليون ديالك حتى عندك الكونت كليون اللي شاداه شاك كليون تتصلي به تقولي واش سولد عندي هو هذاك. الا كان عندك داكشي مقاد راه كلشي مرتاح ما تخافيش على راسك. من تماك عاد لا طلبوا لك لا بالونس تخرجي لا بالونس وانت مرتاحه عاد تخرجي لا بالونس ماشي تخرجيها في الاول تخرجيها في الاخر. الا الكتيبه تاخذي من لا بالونس المونطوات الكبار ديال لي كليون الكبار وتبوانتيهم ولا الشاف ديالك يبوانتيهم يقول لك قلب لي على هاد لي سولد هادو تماك تنحتاجهم. الكون ليفر حتى هو حتى تنساليو حتى نخرجوا الكون ليفر ماشي تنبقاو هنا اللي تنديرو هنايا تنخدموا باش نعرفوا لي سيتياسيون ديال لي كليون ديالنا وداكشي مزيان. تنمشيو هنايا تنمشيو انتروغاسيون تيير هادي نركزوا عليها في الاول. انتروغاسيون تيير شاك كليون تنديرو هنايا تندير اف 4 ونختار كليان اللي بغيت وتندير اونطري ونبقى نقلب. هنايا كاين واحد جوج نجماء جوج دو فلاش هادو مهمين بزاف حاولوا تخدموهم كاينين في لابار دو نافيغاسيون. هنا لي كليون تيسهل عليك باش غير تبوانتي هذا تعطيك كليون الثاني تعطيك كليون الثالث تعطيك كليون الرابع. هذه مخيره مهمه ننصحكم بها دائما ننصحكم بها هذه. وكاينه واحد الطريقه اخرى هو ريشيرش كولتور تمشي هنايا ريشيرش كولتور وتكتب لي المونطون مثلا هنايا نكتبوا 600 درهم نقول لي الاورديناتور قلب لي في مكان يقلب لي على كنترول سي ولا كنترول في نقول لي قلب لي عليها غادي تبدا ليا في هذاك الكولتور دوزها هي دوزها لي بوحدو غيك كيف جات لي هاد غيك سميتو هذا غير واحد الكولتور دوزتها دغيا باش نسربي دغيا باش نبقاش نضيع الوقت حيت الفيديو تيكبر وتيتقال في داك في التيليشارجمون. نتمنى على تكونوا استفدتوا واللي عنده شي استفسار يتصل في الواتساب اللي خليك بارطاجيو هاد الفيديوهات هادو. الناس راه تيحتاجوهم الناس راه ما تلقاوش كيفاش يديروا تيتصلوا بيا تيلقاو شويه المشاكل. راه حتى حنا عندنا تنبغيو نتعلموا اللي تيعرف السيج وتيعرف يخدم الاف ار اس فيه يتصل بيا يعطيني غير شي معلومات قليله باش نحاول ندير على شي فيديو حتى حنا طيور حنا عارفينها ديال الاف ار اس وداكشي ولكن البارامتراج ديالو ما عارفينوش. اللي عنده شي معلومه صغيره وبغى يفيد بها الناس يصيفطها ليا وانا نحاول ندير الفيديو ولا كان عنده شي فيديو هو يحاول يصيفطو ليا باش تعمل فائده للجميع وباش حنا نطوروا راسنا واحد يعلم واحد. الى لقاء قريب شكرا.